اهلا بيكم. اعمل ايه لو الولاد في حضانة طليقتي وهي بتهددني كل شوية ان هي هتاخد الولاد وتسافر تشتغل بره؟ الموضوع ده خطير وبيهدد كتير قوي من الاباء، وناس كتير قوي بتتكلم وتقول نعمل فيه ايه. في الحالة دي من حق الاب او الطرف غير الحاضن لو كانت الام ان هو يرفع دعوة على الطرف الحاضن ويختصموا فيها، ويقول فيها ان هو عايز يعمل امر وقتي بمنع الصغير او الصغار من السفر. يعني ايه الكلام ده؟ يعني القانون ادى للطرف غير الحاضن الحق انه يمنع الصغير من السفر، لان دوت اكيد مش هيبقى في يعني ساعتها في مصلحة الصغير، ومش هيمكن الطرف غير الحاضن ان هو يشوف الصغير ويشرف على تربيته. طيب ده يتعمل ازاي؟ الامر الوقتي ما بيحتاجش لجلسه تسويه في المحكمه، وده لانه اسمه امر وقتي. هو اسمه امر وقتي ليه؟ لانه امر سريع جدا، حاجه سريعه، فبينظر امام محكمه الاسره بصوره مستعجله، وعشان كده اسمه امر وقتي. بناء عليه ما بيحتاجش لجلسه تسويه ولا حاجه. حضرتك بتكتب الامر الوقتي بتاعك وممكن تقدمه بنفسك او ممكن من خلال محاميك. الامر الوقتي ده بتقول فيه انك بتخشى ان الحاضن او الحاضنه تاخد الصغير وتسافر بيه، وانك بتطلب انه المحكمه تحكم بمنع الام او الحاضنه من الصغير بالسفر. وفي الحاله دي على فكره هي عشان تسافر حتى لو لوحدها لازم تتنازل عن الحضانه لمن يليها في الترتيب. طيب ايه بيحصل بعد كده؟ لازم حضرتك تاخد العريضه دي لما بتسدد الرسم ويختموها لك، وتعلن بيها الطرف اللي انت هتعلنه اللي هي الزوجه في الحاله اللي زي ديت او الام يعني، وتعلنها فيها. وكمان في جهتين مهمين قوي لازم تعلنهم. لازم تعلن وزاره الداخليه، وزير الداخلية بصفته، ولازم تعلن وزير مصلحة الجوازات والهجرة والجنسية بصفته، علشان الحكم ده يبقى في مواجهتهم، علشان انت بعد كده بتاخد الحكم ده وتحطه على الكمبيوتر في الجوازات والهجرة في العباسية، علشان ينزل في كل المطارات والمواني منع باسم طليقتك وباسم ابنها من السفر او بنتها من السفر. ففي الحالة دي لازم بتعلنهم هم كمان. بتعلنهم فين؟ بتعلنهم في هيئة قضايا الدولة. طيب بعد الاعلان دوت بتروح تحضر الجلسة بالعريضة وهي معلنة، والقاضي بيحجزها للحكم في خلال اسبوع، وفي اغلب الوقت الظن بتاخد قبول. يعني ايه قبول؟ يعني القاضي بيديك قرار بمنعهم من السفر. بعد كده بتاخد الصيغة التنفيذية وتعيد الاعلان تاني، بتعلن الحاضنة بيهم تاني، وبتعلن هيئة قضايا الدولة برضو وزير الداخلية بصفته وزير ورئيس مصلحة الهجرة والجوازات والجنسية. وبعد كده بتاخد الصيغه التنفيذيه معلنه وتطلع بيها على العباسيه في الجوازات، وبتطلب من الاداره القانونيه اللي هناك ان هي تدرج اسم طليقتك والبنت على قوائم الممنوعين من السفر. وكده بنبقى منعنا يعني حاجه كبيره قوي، انه ممكن اي حاضنه او اي حاضن ياخد الولاد ويحرم الطرف الاخر منهم. اتمنى يكون الفيديو مفيد. لو عجبكم يا ريت فولو ولايك وشير، واستنونا ان شاء الله في فيديو جديد.